رحنا عند عربة العرنوس والشلغم، شفنا هاي الحجية اللي من بيتها ترحب وتهلي. حجية، يعطيك العافية، نحن سعيدين بهالشوفة. الله يشافيك، وهالوجه الصبوح هذا اللي يخبر. حبيبي، هاي كلها بيوتكم وكلنا اهلكم، واهلا وسهلا بكم ومرحبا. والبصرة تلهي بالصغير والكبير والبعيد والقريب والخليج. حياكم وليداتي وليداتي، كل الهلا. تامرون شي يما، خدمتكم. نحن سعيدين بتواجدنا في البصرة، فرحانين بشوفة أهل البصرة، ويوم نشوفك انت تنادينا من هناك. على الراس، على الراس، على الراس. فرحانة بشوفة الخليجيين في البصرة، صح؟ يما، كان مين احنا وانتم مين؟ ماكو فرق وليد، والله ماكو فرق يا يما. شلون ما كيف بيكم؟ اللي يجي نشله ضرعنا إله. والله شلون مين احنا؟ غير عرب، غير اسلام، غير اصالة العرب هاي. شلون يا يما؟ أنا جيتك من الإمارات، نقول لكم يا أهل البصرة نحبكم. على راسي والله الامارات، والله يرحم الشيخ زايد صاحب الفضل على العراقيين. اخوي كان مقيم هناك وساعدهم، ويعني الله يرحمه، الله يرحمه، فضله ما ينسي، له فضل عليه، وانتم وليداتي وعلى راسي حبيبي. حبيب ام قبيلة رايعة وجميلة، ألف ليلة وليلة حب وغرام. هي حلوة، هي جنها مزهرية، أصلها عربية دار السلام، كلنا العراق. حييكم والله وليداتي، وايش تامرون بي احنا بخدمتكم. أنا اليوم من وصولي للبصرة يمكن هذا أجمل لقاء لي أنا. حبيبي وليد. يعني فرحان بشوفتك وفرحان بكلامك، ما ودي تخلصين. حبيبي والله حياك، بيتك ها، تفضلون عندي اليوم، اقوم بواجب لكم على راسي. يقول اهل البصره او العرب ترى عموم، يقول عين غطا وعين فراش. والله تدللون علينا، اللي يجيك من عليك، هذا حكيهن يمه. يقول اللي يجيك من عليك، مو انا من عليك، انت منيت علي جيتني. ايه لعد شلون؟ انتوا اهل البصرة اهل كرم، اهل نخوة. اللي شفته في اهل البصرة من اول وصولي للمطار لين هاللحظة وانتوا حايفيننا حوف. احنا لين تدري شنو سببها؟ ربط البصرة بالخليج وحده، هاي الدرجة الأولى. الدرجة الثانية من بعد الخليج تتصل بدول العالم. ليش عندنا ميناء؟ ميناء يتصل بدول العالم. فلهذا شوف أهل البصرة شعبيتهم، منطقهم، أسلوبهم تختلف عن محافظات العراق كلها، بأسلوبها، بضيافتها، بخدمتها للعالم، باستقباله، بمنطقها، بكل شيء تختلف. يا انت صغير، يا ريت من ذاك الوقت موجود وشايف اهل البصره ايش يسووا، يا ريت. احنا كنا نسمع عن قصص اهل البصرة وكبرنا ونحن نسمع عن البصرة واهلها، واليوم نحن سعدنا لما سمعنا ان بطولة كاس الخليج بتكون في البصرة، قلنا فرصة نروح ونشوف اهل البصرة اللي اشتقنا لهم. حياك والله، حياك يا وليدي، حياكم والله. وانا بيتي مفتوح خصوصا للامارات والخليج بصوره عامه والامارات بصوره خاصه، بخدمتكم والله، وانا امكم وليدي حبيبي وليدي. الله يعطيك الصحة والعافية، وإن شاء الله بتكون لنا زيارة خاصة لك. حياك حياك، بيتك ها، بيتك وانا امكم وليداتي وليدات. اعذروني يما، المرض دقني. الله يعطيك. المرض. زاهية وحبوبة ونادرة وطيوبة، فيها بكل عذوبة.